السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعكم أنا ومالك بحلقة جديدة على حلو العيد. هي بدنا نساوي هلا معمول بالفستق ومعمول بالعجوة كمان للعيد. هلا عيد كبير، كل عام وانتم بخير إن شاء الله جميعا. وجينا على بيت الكرماء وبيت قرايبنا، هن شاطرين كثير الله يخليهم ويحميهم. يعني شلون نساوي. أهلين وسهلين. فهلا عم نساوي هلا المعمول تبع العجوة. فهي العجوة مثل شايفين هي خلطناها بالخلاط، ما حط لها شيء الا زبده. قديش شو العيارات تبع هي؟ يعني قديش هدول كانوا؟ شي كيلو عجوة مع قديش؟ 3/4 نص كاسة. ايوه، فمثل ما تكون العيارات هي 8 كاسات 600 ناعم مع كاسين طحين خلطناهم سوا. خلطناهم مع 4 كاسات سمنة او زبدة بعد ما سخناهم مع كاستين مي او حليب، يعني نسخنهم منيح حتى نخلط فيهم السميد. ما بنخلط فيهم السميد نتركها لمدة شي ساعتين على الأقل، مو هيك؟ اي مشان تفتح سميدين. ايوه، هي كتينا الزبدة والحليب فوق السميد. ايوه هلا بنحركه. ايوه بنتركه هيك شي 2-3 حسب الكمية مشان السميد تفتح. يعني هي العملية اسمها منبسه، عملية البث. عملية البث الحلبية بالسين، بالسين مو بالثاء. ايوه بالسين. هلا بنغطيه. ايوه شلون عياراته كويسة ماما؟ هلا هذا يعني تبلغ كله، المهم يتبلغ كله. ايوه هيك 2 ساعة. طيب شوفي طلع هيك شقف معلش. ما لازم يطلع قطعة واحدة؟ لا معلش، بعدين بنديره على الماكينة. ايش بدك تديري على الماكينة مشان هيك يعني تعجن كويس. أيوة. هيك. وفيها شيء سكر او شيء ثاني؟ معلقتين سكر صغار. معلقتين سكر صغار. هلا بالنسبة للفستق بدنا كمان شو سوينا فيهم؟ حمصناهم معلقة ومعلقتين سمنة على النار. عرفتوا ما يحترقوا، انتبهوا ما يحترقوا. ايه لأنه بسرعة. شوفوا شلون، شوفوهم هي حمصناهم بالمقلاية صحيح، ما بنقسمه صحيح مثل ما هو. والجوز كمان نفس الشيء بنحمصه مع زبدة أو سمنة، مو هيك؟ ايه بالزبدة أو سمنة حسب كل واحد شو بيحب. ايوه بس ما حطينا لا سكر ولا قطر ولا قرفة ولا هيك يعني أصلي. من هون شوفي بجربها. أخذت من هون اللي قدرتها بجربها إذا كان كويسة. لفت يعني هيك لف هذا منيح، ما لفت وكمشت يعني كمشت على بعضها، ما فتفت يعني. ايوه ما فتفت. اذا هيك معناتها كويسه العجينه. لا اذا فتفت ما شاء الله هي هيك كويسه. ايه كويسه. ايوه اذا فتفت بقى بيعرف واحد يحط لها شويه مي سخنه بس. أيوة. شوي هيك شيء بسيط تعجن اكثر. او زبده. أيوة او زبده، بس كانه زبده ما بقى بدها، لانه شوفي ايدي عم تلمع. بدها شيء براد شيء اذا لقيتها معك فيان، لما لا تخليها اذا لقيتها فلتان حيله. ايش الثاني شو تساوي؟ بتضبيها كويسه ما كويسه. ايه عظيمه. ايه هلا شو عم نساوي هلا درناها وشين. ايوه دورين. إيه؟ او اذا بدكم تعيشوها يعني اكثر من 2 ساعة. ايوه يعني مثلا انا بحلب ببيتي. إيه؟ ببسه. إيه؟ وبغطيه. انا بسوي كميه كبيره. ايوه وبغطيه وثاني نهار الصبح بتساوي فيه بديره على الماكينه بكفي دور واحد. ايوه بقى هلا ما انه 2 ساعة بس عفناها درتها دورين. ايوه والنعمه طلعت لها منيحه طلعت. ايوه طلعت. ايه برافو الحمد لله. هلا والآلة شو بدك تحطي جواتها؟ بتحطي لها شيء بس ثاني؟ انا قلبي بحلب خشب. ايوه بلبسه جراب نايلون. ايوه جديد طبعا جديد ايوه وبحطه فيها. مشان ايش؟ مشان ما يلزق. ايوه اذا عندك كيس نايلون كمان بيمشي حاله كيس نايلون. لا نايلون بجوز يلزق. حسب. هلا شوفوا شلون انحفر. عم تطلعوا شلون انحفر مثل الكبه اللبنيه. ليكوا هدول القوالب هدول في عده انواع، في هيك صغير. هدول بيجوا جاهزين من السوق، هدول بنشتريهم. عارف شلون؟ وهي كمان الاولاد بيحبوا اللعب. شوفوا شلون شو عم يصير فينا هلا، عم بيلعبوا بالعجوه، بس طبعا غسلوا ايديهم. صوبنوهم كمان. هلا هي صار جاهز. شوفوا قديش كبرناه. ايوه بنحطه هون بس هلا بلزق. بنحط هيك جرابه جديده نايلو رقيقه. ايوه ونكبسها هيك. اول بحلب نعمل هيك وصوت الدق ندقه هيك دق. هات لنشوف هيك يضيق حجره او هون. ايوه بنعمل هيك بقى. هلا هيك انتفت. حلو. واو ما شاء الله شيء لذيذ. هيا شوفوا شو عم بصير طريقه الحفر.
مشان حسب القرص. الواحد شلون بيستحمل إيه. انهم بحفروا بالابهام. أيوة. ايوه. والعجوه تكون يعني صغيره. هلا بنسكره من فوق، بنحطه بالقالب. هذا القالب موجود، هاي القالب بنسكر عليه، بعدين بندق كنار الطاوله. طلع ما احلاه، شوف ما احلاه، اللهم صل على النبي. بياخذ عال. ليكوا شلون شو كرمه ضيفونا جبنه، سندويشات جبنه، ونحن عم نستنى مشان المعمولات. بتيجي مع الحلوه يا سندويشات جبنه. اذا عجبتكم لنقل لكم الطريقه. فستق حلبي. ايوه فستق حلبي. هي طلع هذا، شايفين ما احلاه؟ هلا هذا لحاله بنحطه بصينيه لحاله بنساويه فستق وبعدين الجوز. وكل هلا هي الفستق سويناه، هي للجوز، كل واحد شكل. حطينا بشكيره على الخامه مشان ما تنكسر الخامه. يلا فهلا شوف هلا شو اخترعت قرايبتنا. هي حبابه شاطره ما احلاها، اجت تعلمنا شلون اخر اختراعات المعمول. فاوقات ما نحطها بايدنا، نحفرها للعجينه بايدنا ونساويها بايدينا. هي حطتها على القالب مباشره، كبستها على القالب، حطت لها العجوه. شلون ساويتيها؟ حطيتي العجوه وبعدين شو بتساوي هلا؟ بتكبسيها وهلا بتضربها على الطاوله. ما احلاها. ارجينا اياها. شوفوا اسرع معمول بالعالم. عملناهم، خلصنا. هذول تبع العجوة نحطهم بالفرن، حطيته على 400 ونستناهم 20 دقيقة. وهي هون طلعوا. هذول راس العجوة، التمر بعد الخبز. هذول الراس بالفستق، والصغار راس بالجوز. ان شاء الله تكون عجبتكم هالحلقه، وكل عام وانتم بخير. ولا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء، واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.